D'accord. باهي. باش نمشيو للستيليفيكاسيون. دونك باش نزيدو اكزرسيس اخر. عملنا اكزرسيس باش نزيدو اكزرسيس اخر. دونك باش ناخدو الاكزرسيس هذايا، اكزرسيس 3 باج 80. دونك نحلو باج جديدة. دونك نردو بالنا في الفترة دي متاع الكونفينمون، في الفترة دي اللي احنا في الديار، ما نحطوش في بالنا اللي احنا مرتاحين ونمسوا حتى شيء. دونك بربي ردوا بالكم، على خاطر سينو العام الجاي راك تلقى روحك ما تنجمش تخدم. وانا قاعد نشوف فيهم ونلاحظ فيهم السنة ثم تلامذة جاو مكملين فرد مرة، وثم تلامذة جاو باهيين. صدقوني عندي دي جروب معناها يتناقشوا شكون باش يجيب مونسيون بيان ومونسيون تري بيان، وثم جماعة معناها الله غالب معناها لقاه العام اللي فات راح بقى مرتاح. لا ما ترتاحوش، ما ترتاحوش، اقراو ميساج تحب اقرا مثلا صبحية ولا عشوية ولا وفي الليل تفرهد، ولا اقرا صبحية وتفرهد العشية، على الاقل ساعتين ثلاثة كل نهار. خاصة نركزوا على المات والفيزيك دونك والسيونس، دونك اقراوهم. العام الجاي راك تلقى روحك تخدم بالراحة، العام الجاي تلقى روحك تخدم بالراحة. راهو ما يغركش توا انك انت توا ترتاح، والعام الجاي كما ديما نحكيها وديما نقولها، راهو في عامة الباك الخلاص كاش. راهم ما يخلصوش لا بالشيك لا بالكمبيالة، يخلصوا كاش. اش معناها الخلاص كاش؟ معناها ان شاء الله بالطبيعة ربي ينجحكم ويفرحكم، اما وقت اللي يجي له سماس ما يقولكش يا فلان يا حضر روحك يا حضر روحك او باش نعطيك النتيجة. لا لا، وقت اللي يجي له سماس يعطيك النتيجة ديريكت، يعطيك النتيجه ديريكت. لا باش يحشم منك ولا باش يقول لك لا حتى شيء، ديريكت ما يعطيك النتيجه. احنا نحبوها النتيجه ديك بالمونسيون، والمونسيون ما اقل حاجه تكون بيان. انا حكيت لكم عليهم لي مونسيون هكا ولا؟ الو؟ ليه ما حكيتلنيش؟ ما حكيت لكمش. شوف لي مونسيون، كيف اهم. يجيب التلميذ اقل من 12 يعني حل حد 11.99 المونسيون باسابل متوسط. دونك كيف يجيب بين 12 و 13.99 المونسيون ا بيان. 12 حتى ل 13.99، من 14 لل 15.99 بيان. اكثر من 16 هي تري بيان، اكثر من 16 تري بيان. بيان سور جماعه التري بيان هذوك وقت اللي يجيو يعملوا لورينتاسيون يبداو بهم هما يعطيوهم شي يحبوا، البلاصه اللي يحبها وفين يحبها، مش البلاصه اللي يحبها برك وفين يحب يقرا زاد. والجماعه البيان، دونك جماعه البيان اون برانسيب معناها ياخو معناها عاده ياخو البلاصه اللي يحبها، اما ممكن تكون مش في البلاصه اللي يحبها. مثلا هو يحب على الميديسين، ميديسين مثلا تاع تونس بعد جماعه المونسيون تري بيان ما يلقاش فيها بلاصه، دونك يولي ياخو مثلا مستير ولا ياخو سوسه ولا ياخو صفاقس ولا، فهمتوني؟ دونك المونسيون ا بيان، دونك يولي صعيب ياسر باش ياخو الحاجه اللي يحبها. الباسابل، الباسابل لا ياخذ اللي يحبها ولا يلقى حتى البلاصه اللي يحبها، ما ياخذش الحاجه اللي يحبها في بلاصه ما يحبهاش هو. هو مثلا دعوة عايش في تونس، ماذا به يقرا في تونس قريب ويصبح الصباح يفطر منها يلقى فطور حاضر ويروح للدار ما عندوش مشكله في الفطور زاد. لا من الباسابل معناها صعيب ياسر يلقى بلاصه في تونس، صعيب ياسر. تتسكر جمله تونس العاصمه تتسكر جمله، ولكن كي باش يخرج ويقرا مثلا نقولوا مثلا في القروان ولا في اي بلاصه اخرى، دونك باش يقرا حاجه ما يحبهاش، مش هي اللي تمناها في حياته باش يقراها. هذه الباك كيفاش في الاورينتاسيون، والانسان العاقل راهو هو اللي يفكر في الحكايه هذه. واحنا قرينا الواه، قرينا على العام الجاي، راه التعب اللي تعبناه الكل هذاك 13 عام على العام الجاي. دونك انا ندخل العام الجاي ندخل بقوه كبيره، ندخل انا معناها متمكن. باش نتمكن يعني لازمني نتعب معناها شويه في الدوزيام والاكثريه في التروازيام، خاطر التروازيام هو اللي يعلمك الريتم نتاع الباك. الدوزيام ريتم ضعيف، ريتم ضعيف ما يعلمكش ريتم الباك. التروازيام
الله غالب معناها جينا احنا في ظروف صعيبه، ظروف كما تشوفوا ظروف كورونا، لكن انا في نفس الوقت كي نخدم ساعتين ثلاثه سي بون، ساعتين ثلاثه في النهار، وبقيت النهار ما نحوس دور اعمل اللي يضر لك، اعمل اللي يضر لك، فرهد اعمل اللي يضر، اما على الاقل خلي ساعتين ولا ثلاثه وقت اللي تحب، الصباح العشيه في الليل وقت اللي تحب. هذوك شوف اي حاجه ناكد لكم على المات خاصه، خاطر المات من الحاجات اللي تطيح النوت، المات الفيزيك السيونس، لازم تدخل الباك وانت بازي في هذوما، وكان من الاخرين ماذا بينا اذا كان مثلا انت مثلا تكون مغروم بالانف ولا تكون باهي في لي لونغ، تري امبورطون. يقول لك في الباك يقول لك معناها لي ماتير برينسيبال يجيبوا لك 12 13، اما اللي يجيب لك ال 16 و 17 هما لي ماتير الاخرين كيما الفلسفه كيما العربيه كيما الانفو كيما لونجلي، هذوك هما اللي يجيبوا المونسيون تري بيان، مش المات والفيزيك، لا المات والفيزيك يجيبوا لك الموين، هما المات والفيزيك كيفاش خايبين؟ أني ضربتهم خايبة، راك تكون النوت نتاعهم خايبة، عندهم ضربة قاسية، لكن ما ينجموش يطلعوك للمونسيون تري بيان، مستحيل. مونسيون تري بيان تاخوها كان باللي ماتير الآخرين، ولوجيك معناها الحكاية لوجيك على الآخر بالطبيعة، يعني تنجم تاخذ أنت مثلا مثلا بسكسيون مات ياخذ مثلا 17 مات و18 فيزيك، كي يجي يعمل لهم الموين هذوك قاعد يجيبوا له في الدوز، مع وحدهم يجيبوا له 12، دونك كيفاش تولي 16 ولا 17 لي ماتير الاخرين بالطبيعه. فهمنا؟ دونك مش مطلوب منكم انا حاجه كبيره، اما زاد كيف كيف ما نبقاش جمعتين، انا باش يرتحونا جمعتين نبقى انا جمعتين ما نعمل في شيء، لا كيكا راك تغلط، كيكا تغلط. والعام الجاي ما انا باش باك معناها ما ثماش وقت باش الواحد يصلح. فهمنا؟ باهي يا مرة ما قرانا الاكزرسيس، عندكمش سؤال بالنسبه للكلام اللي قلته انا؟ مم؟ مسيو سيل فو بلي الصوت ماهوش واضح برشا. قلت لك ساعات يتيح الدي بي هذاك مش منا احنا، هذاك من التليكوم. نبدأ مسيو. وي مسيو تفضل. On réalise une réaction de stérification en mélangeant AT est égal à 0, une masse MAC est égale à 12 grammes d'acide éthanoïque et une masse MAL est égale à 12 grammes de propane 1A dans un bécher auquel on ajoute quelques gouttes d'acide sulfurique. Ce mélange est partagé d'une façon égale dans 10 tubes à essai. Les tubes sont placés dans un bain-marie de 80 degrés Celsius. Montrez que le mélange initial d'acide et d'alcool est équimolaire. Calculer la composition initiale dans chaque tube. On donne MC est égal à 12 grammes mol moins 1, MO est égal à 16 et MH est égal à 1. يعطيك الصحة. هنا شنو الرول نتاع الاسيد سلفيريك؟ اش قلنا عليه الاسيد سلفيريك؟ كالي سون رول؟ Catalyseur. كاتاليزور. كاتاليزور كي اكسيلير لا رياكسيون. Catalyseur. اي سيدي امشيو توا احسبوا لي النومبر دو مول نتاع الاسيد ولا الكول، اش معناها مونطري كي لي كو لو ميلونج اي ايكويمولير؟ ميلونج ايكويمولير معناها النومبر دو مول داسيد يساوي النومبر دو مول دالكول، بعد ما تحسبهم تقول له راهو بما انه النومبر دو مول داسيد يساوي النومبر دو مول دالكول دونك لو ميلونج اي ايكويمولير. هاي ترى برا احسبوهم، احسبوا لي نومبر دو مول.
Monsieur J02. حتى لقيتها 02. في الزوز. أي 02 في الزوج. أي زوز كيف. أي 02. ظهر لي حتى لي أي ماسمولار 02 مسيو. في الماسمولار ظهر لي كيف زاد. أي 60 60. 60 60. وي. دونك هذه باش تجينا 02 مال. وحط 02 هو قال يبين لي لي ايكويمونير. نقولوا بما انه النومبر دو مول d'acide est égal le nombre de moles d'alcool, le mélange est équimolaire. C'est bon? 2. Écrire l'équation de la réaction. الله يبارك. مسيو جوست نسأل بلا البروبان 4 ولا 5 لا 3 لا 3 3. اي انا شوف يقولوا ميتا ايتا بروبابيتا. ميتا ايتا بروبابيتا هذوما كيما قلت لك في الباك 3 بركه راهم يكفيوك. ميتان ايتان هكا هو. باهي ليكواسيون قال لنا سيدي تانويك هو هكا ولا دونك سي اش 3 COH واش باش نزيد بلس C3 هذا برك C3. وي C3 7 واش بلس لاسيد سلفيريك اللي هو لا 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 نزيدو كاتاليزور ما تكتبش. كاتاليزور ما تكتبش ردوا بالكم. واضح. دونك اعطوني الفورمول تاع الاستيرث. الكاتاليزور ما يتحطش جمله. CH3 COH en bas de C3H7. C3CO, C3H7, c'est très bien. Bien sûr, plus. H2O. H2O. وقلنا كان تتذكروا قلنا انه الاستير الاسم نتاعو يتكون من دو جروب. الجروب الاولاني هذا شو اسمه؟ ما قلنا هو يوفى بالاوات. إيثانوات. هو ديما إيثانوات. بالضبط. دونك هنا باش نزيدوا انا خاطر ثم دو كربون نريتهم الدو كربون هذا وهذا هذا وهذا دونك باش نزيدوا ايتان. دونك ايتان يولي تقرا ايتانوات. اخر اسيد هذا سي 3 H7 دو بروبيل. دو بروبيل. معناه نربط معي سيبان فكرت انت. هاي ايتانوات دو بروبيل هذيك هي الحكايه. هذاك كيفاش يتسمى. سي بون كملتوا؟ أي. مرام اش قال لنا تو؟ 3. Pour déterminer la composition du mélange à une date T, on dose l'acide restant par une solution d'hydroxyde de sodium. ظهر لي ثم كيسيون ما جاوبناش عليها يا مار. اللي جاوبنا على 2. Équation de la réaction. اي أوصل ثم وقت اللي قال لي مونتري كو لو ميلونج انيسيال اي ايكويمولير مرام ثم calculer la composition initiale dans chaque tube. Chaque tube. خلينا نفهمكم حاجه تو خلينا تو نتفاهم مع بعضنا خاطر هذه حاجه هامه بالنسبه للباك لازمني نقول عليها. دونك باش نجي لهنا باش نمشي ندخل. ايوا مش ناخذ juste ناخذ les exemples. على كل طبعا دونك الجاليري ما تصبتش مش مشكل. طبعا نفسرها لكم من هنا. شوفوا شنو الحكايه.
هو وقت اللي عمل الميلانج، كان ميلانج ايكومولير، يعني جاب اسيد والكول صبهم في بشار كيما هكا. دونك هذايا الميلانج. الميلانج هذاك ما خلاهش اليتا ميلانج باش ينجم يتبعوا شنو عمل. اش قال ce mélange هي ce mélange est partagé. قال ce mélange est partagé d'une façon égale dans 10 tubes à essai. يعني الميلانج الكونتينيو نتاع الميلانج مشى عمل له، مشى قسم السوليسيون هذه، مشى قسمها على 10 تيوب à essai. دونك هذا التيوب à essai الاولاني، دونك حط كونتيتي لهنا كيف حط كونتيتي لهنا انسي دو سويت. دونك حط قسمهم قد في 10 تيوب à essai. بعد قال لي اعطيني كل تيوب à essai ايش فيه. دونك هذه تابعه للكيستيون الاولى، تابعه الكيستيون. دونك هذه باش نحط عليها سويت 1. دونك هذه باش نحط عليها سويت كيستيون 1 خاطر باش نخدموا بها من بعد. دونك في سويت 1 طلب الكومبوزيسيون مولير دون شاك تيوب. كومبوزيسيون molaire dans chaque tube. اش معناها؟ معناها انت لهنا باش تجي تقول في الاسيد هذا، دونك في الاسيد هذا ان اسيد باش نسميها انيسيال اندي زيرو، هي عندنا احنا 0.2 باش نقسمها على 10 على خاطر الكميه هذيك قسمها هو بطريقه متساويه على 10. شو ولا عندي؟ قال لك ولا عندك 0.02 مول. وبما انه الميلانج ايكويمولير تاع الاسيد والالكول، حتى الان الكول في التيوب هي نفسها الان اسيد، بما انهم نفس النمبر دو مول تحطوا من الاول، دونك نفس النمبر دو مول تلقاو من هنا. لكن في البدايه زاده خاطر الكومبوزيسيون اش معناها كومبوزيسيون مولير؟ معناها اعطيني النمبر دو مول نتاع كل واحد. في البدايه عندي الان استر 0 تساوي الان او 0 اتيغال بيان سور ا 0 مول. هذا ايش معناها الكومبوزيسيون مولير؟ الكومبوزيسيون مولير شنو عندنا؟ عندنا الاسيد والالكول والاستر ولو. كيف يطلبني في الكومبوزيسيون مولير؟ دونك نعطيه النمبر دو مول تاع كل واحد منهم. دونك الاسيد والالكول خذيت الميلانج وقسمته على 10، والاستر ولو في الانيسيال مازالوا ما تكونوش، مازال لا تكون لا استر ولا او. دونك خذوا الشيما هذايا وخذوا الكومبوزيسيون مولير دون شاك تيوب. مسيو بلي الاخرانيه ان استيغ 0 يقال ان او 0 يقال 0 مول، ما فهمتش بالكدا. ما هو من الاول انت في الانستون انيسيال، آه. انت شنو حطيت في البشر؟ اتي ايكال 0، حطيت كان حطيت الاسيد والالكول. اتي آه. ايكال 0 مازال ما تكونش لا استر ولا هذاك اش فهمت. معناه؟ هذاك اش معناه؟ مسيو الاو يا اخي هو 0 مول. او كيف ما هو الاسيد والالكول كي يعملوا رياكسيون شنو يعطيوك؟ يعطيوك استر او. بما انه الاستر ما تكونش، حتى الاو زاد كيف. فهمت. Je نقرأ 3. كملتوا؟
هيا قرانا 3. Pour déterminer la composition du mélange à une date T, on dose l'acide restant par une solution d'hydroxyde de sodium 1M. L'indicateur coloré ام معناها هذه معناها الكونسنتراسيون مولير نتاعها 1. هذاكش معناها ام اون فوا مولير تتقرا اون فوا مولير معناها الكونسنتراسيون ايكال 1. ايوا يا مرا L'indicateur coloré utilisé est la phénolphthalienne. يسميناها في Phthaline. FIFI. Les résultats de mesure sont traduits par le graphe suivant. A. Pourquoi a-t-on chauffé le mélange et quel est le rôle de l'acide sulfurique? Donc, pourquoi on a chauffé la réaction? Pour l'accélération. Rapide. Très bien, pour accélérer la réaction. Donc, ou kiff l'acide sulfurique, maintenant il joue le rôle de Accélérer. catalyseur, de même pour accélérer. Donc, vous notez, on a chauffé le mélange. Donc, troisièmement, petit a, on a chauffé le mélange et ET, ajouté l'acide sulfurique, on a chauffé le mélange et ajouté l'acide sulfurique pour accélérer la réaction. On a chauffé le mélange et ajouté l'acide sulfurique. Donc, الحاجتين هذوما عملناهم pour accélérer la réaction. B. Comment peut-on connaître expérimentalement le point d'équivalence? Alors, مسيو بلي لحظة برك ما نزيدوش نقولوا على الاسيد سلفوريك باللي هو استعملناه ككاتاليزور ولا تنجم تحط entre parenthèses قدام l'acide sulfurique تنجم تحط اللي هو كاتاليزور. نجم تزيدها. دونك احنا المره اللي فاتت شفنا الفيديو نتاع الدوزاج هكا ولا؟ كي شفنا الفيديو نتاع الدوزاج كيفاش عرفنا اللي احنا وصلنا للبوان ديكيفالونس؟ كولور Coloration à lettre rose. سي تري بيان. دونك كيستيون قداه هي هذه؟ 3B. 3B, donc troisièmement petit b. Donc, on peut connaître expérimentalement le point d'équivalence. On peut connaître expérimentalement le point d'équivalence. On peut connaître expérimentalement. مسيو تنجم تعاود لنا خاطر الكونيكسيون كانت قصيت. Aïe. On peut connaître expérimentalement. On peut connaître expérimentalement. On peut connaître expérimentalement le point d'équivalence. On peut connaître expérimentalement le point d'équivalence par l'apparition. On peut connaître expérimentalement le point d'équivalence par l'apparition de la couleur rose. Par l'apparition de la couleur rose. L'apparition de la couleur rose due à la présence par l'apparition de la couleur rose due à la présence de la phénolphthalaïne. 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 Déjà في التي تلامذة في جروب كي ينساو ما يزيدوش الفينولفتالين يبدا يصب في الباز يصب ما راح شيء. Donc dû à la présence de la phénolphthalaïne. ايوه يا مرام مش قال لنا توا؟ C. Que représente la date T est égale à 160 minutes. Déterminer graphiquement la quantité de matière d'acide éthanoïque restant à la fin de la réaction. Déduire le nombre de moles d'ester formés. الله يبارك. Donc نمشيو للجراف نمشيو للدات 160. Donc هذه 20 هكا. Donc هذه 20. Donc نجمو كيف الشيما هذا
نجمو ناخذوه ونجمو نزوه عنا باش نجمو نكتبو عليه. دونك نكتبو عليه في اللوجيسيال هذايا، ناخذو باج جديدة. دونك نعملو هكا ونقولو كولي. دونك يجينا الشيما. دونك بعدو هكا شوية ونقصو فيه. فوالا فوالا. سيدي. دونك هذا الشيما خلينا نزيدو نقصو فيه. فوالا. 160 نورمالمون باش تجي بعد بين مقمر هذيك معناها في الويتيام وفي تجي 6.6. صح. باهي هات نشوفوها مع بعضنا. ال 160 هذه 20 هذه 40. دونك 60 80 100 120 140. هي 160. دونك في 160 كما تلاحظوا هنا النومبر دو مول داسيد ما عادش يتغير. احنا قلنا المره اللي فاتت اذا اي نومبر دو مول واحد منهم ما عادش يتغير معناها ولا كونستون كما تلاحظوا هنا. دونك النومبر دو مول ولا كونستون. دونك اوتوماتيكمون نقولوا انه لا رياكسيون ا اتان سون ايتا فينال. راه الرياكسيون وصلت للإيتا فينال. علاش؟ خاطر كان واحد ما يتغيرش بالطبيعه الاخرين الكل ما يتغيروش. دونك هو في الكيستيون اش قال لنا؟ قال لنا اش نجمو نقولوا هكا لا. دونك Que représente la date t est égale à 160 minutes. دونك هو سي لا دات دو ليتا فينال هكا. ليتا فينال في السيريفيكاسيون يتسمى كما حكينا قبيليك يتسمى ليتا ديكيليبر. دونك AT égale 160 minutes, donc vous notez petit c, AT égale à 160 minutes. La réaction atteint son état final. AT égale à 160 minutes, la réaction atteint son état final. D'accord? Atteint son état final. Entre parenthèses, état d'équilibre. état d'équilibre. Entre parenthèses, état d'équilibre. D'accord? Donc, بعد اش قال لنا؟ Déterminer graphiquement la quantité de matière d'acide éthanoïque restant à la fin de la réaction. دونك نحيو الفيديو يا جماعه باش ما تاثرناش على الديبي. دونك ديزاكتيفي لا فيديو. اللي حال الفيديو يسكر الفيديو. ندى سكر الفيديو. فوالا. دونك قال déterminer graphiquement la quantité de matière d'acide éthanoïque restant. دونك هنا باش نمشيو بيان سور نشوفوا هنا باش نقولوا d'après le graphe. Donc vous notez d'après le graphe N acide final égale. Donc هنا هذه petit c هكا. ليه في نفس السؤال أي petit c. Donc N acide final يساوي 66 donc 10 moins 3 هكا. donc fois 10 moins 3 6.66. أنا سي بون عملت تحويل انت. ترى خلينا نشوفوها. هي مكتوبة 6.66. خاطر كي صغرت الوحدة هي تقدر. donc 6,66 هي. donc 6,66 fois 10 moins 3 نبدلوها نحطوها أخير. donc هي 6,66 10 moins 3 مول. طلب النومبر دو مول ديستير هكا. وقتها شنو نعمل تابلو. مادام وين يطلب ليستير انا نعمل التابلو. دونك التابلو اسيد بلس الكول دون استير بلس او. خل بعد هذه شويه.
فوالا دونك هذا من ناحية باهي سيدي نرجعو توا عندنا هنا في تي ايكال زيرو عندنا حطينا في التوب 002 دونك وهنا حطينا 002 دونك وهنا عندنا هنا هاي 0 و t supérieur à 0 باش تولي لنا 002 moins x دونك هنا 002 moins x x دونك في t فينال دونك تجينا 002 moins x فينال دونك 002 moins x فينال وهذه x فينال وهذه x فينال دونك هذايا يتسمى le n final de l'acide ولا n acide final اللي احنا خديناها من الجراف هاي ونقولوا له دو دونك اش باش نكتبوا له تو نكتبوا له 002 moins xf égale à 6 66 10 moins 3 نولو نطلعوا له الاكس اف اللي هي 002 نحيو منها 6.66 10 moins 3 هذيك باش تعطينا الاكس اف لكن الاكس اف هي شنو كي ترجع للتابلو الاكس اف هي الان استر فينال هكا ولا هذيك هي ان استر فينال دونك سيفي باش نحسبوها دونك ديما نورمالمون تجي 0,01. 0,01 اي 001 فوالا 0,01 وبعد الان قداه 3 هكا هكا دونك يجينا 1,33 10 moins 2 دونك ديما كي يسألني على الاستر ديما نمشي نعمل تابلو ديما سي بون كملتوا أي كملتوا الناس الكل لحظة برك كملوا أي سي بون ايوا دونك D. نمشيو للدي ايش قال لنا Calculer le volume de soude V équation versée au cours du dosage à la date T est égale à 160. بالإكيليبر هذيك يا مرا